مرحبا شباب، أنا حيدر وأنت تشوف قناة رايت كليك. بحلقة اليوم راح أتكلم عن عطر كثير أخذ فد شعبية واشتهر بالآونة الأخيرة. يمكن صار له أقل من سنتين من إنتج. العطر هو من شركة يونيك لاكجري اللي هو ماجنو فيستا. العطر كثير جميل، لكن خليني أسوي له أنبوكسنج أول شيء وأجربه وبعديها أنطيكم رأيي بهذا العطر، فخليكم وياي. طيب خلينا نعمل انبوكسنج، خليني اجربه للعطر وبعديها اعطيكم رايي بيه. اول شيء الانبوكسنج لهذا العطر، عطور يونيك لاكجري بصوره عامه تقريبا كل البوكسنج مالتها متشابه، فقط الشيء الوحيد اللي يختلف بيها هو الرسمه اللي بالوجه. مثل ما شايفين انا عندي اكثر من منتج لهم. للامانه الشركه كثير جيده انتاجها، لكن يعاب عليها انا حسب رايي يمكن ما عندهم فد اوبشنات كثيره بحيث تقدر تختار بيها. اغلب عطورهم عطور ثقيله. يمكن عندهم عطر او عطرين صيفيات، واني بحلقه من الحلقات تكلمت على عطر اكدنيز. الشكل مثل ما تعودنا عليها من قبل هاي الشركة، نفس الشيء، نفس العلبة بس باختلاف الواجهة. طيب خلينا نفتح على العطر ونشوفه ونعطيكم رأيي بيه. طبعا مثل العادة راح اراويكم اياه وراح اجربه، وبعد ما اجربه راح انطي رأيي بيه بالكامل. العطر نفس الشيء بالضبط، نفس الشيء، نفس العلبة، بس اختلاف اكسترا دي بارفان. طبعا كالعادة عندهم دائما يخلون فد ظرف، والاختلاف الوحيد فقط هنا هو هاي المرة العلبة أنا أشوفها هذا فد شيء داون سايد بصراحة، اللي هي العلبة خضراء، والعلبة طبعا مش ترانسبرنس، يعني ما أقدر أشوف شكو بداخلها. طيب خلينا نجربه للعطر. أنا كلش متحمس إني أريد أجربه، أريد أشوفه لهذا العطر للأمانة، لأنه كثير سمعت عليه فد ريفيوات كثير قوية. العطر هو بصورة عامة العطر نوعا ما صيفي، مش صيفي بحت، يعني ما افضل انك تستعمله بالجو الحار. العطر يعتبر استوائي نوعا ما. مكونات العطر، طيب خلينا نجربه اول شيء. بخاخ مو افضل شيء. طيب مثل ما جربنا للعطر، العطر افتتاحيته نوعا ما راح تلاقي بها عنصرين كثير مهمه. طبعا العنصر البارز جدا هو العنصر المانجو، ومثل ما واضح من الاسم طبعا العطر ما افضل انك تستعمله بالجو الحار، لانه العطر دا احس بيه فد سويتنس، والسويتنس هذه يعني اكيد بيه عسل لهذه السويتنس، لهذا دا اقدر احس بيها هيك ستيكي نوعا ما. واكو بي بيرغامون طبعا بالافتتاحيه، يعني حاليا اكو بي فد شيء جميل بقلب العطر اللي هي اللي راح تلاحظ وجود الياسمين وورد الروز. هل العطر بهاي الحاله يميل الى الجانب النسائي؟ ما اتصور، لسبب واحد، لانه العطر ده احسه جدا قوي بصراحه. عطور يونيك لاكجري كنا نعرف بها مستوى القوه مالتها، لكن هل استعمله كاخذه كجانب نسائي بسبب هذه السويتنس، بسبب وجود الورد؟ لا. لكن العطر اذا انت من هواة العطور السويتنس، انا اتصور هذا العطر راح يعجبك. افتتاحيه صح مثل ما ذكرت، وجود هذا المانجو ووجود كذلك البرغامونت، لكن لسه دا احس اني السويتنس موجوده، وهي رائحه العسل دا احسها من التوب. اوكي ما تظهر بالبدايه العطر، لكن بعد اكثر من نص ساعه راح تحس العطر سويتنس، يصير سويتنس اكثر. ما افضل انك ترتدي العطر هذا بالاجواء الحاره، برغم هاي الافتتاحيه على اساس انها فريش، بوجود البرغامونت وجود المانجو. لا العطر بعدها احسه ثقيل وهذي، يعني لو اكو شويه بروده او تكون تستعمل العطر بالجو الحار، لكن انت في داخل مكان بارد بهاي الحاله ممكن تستعمله وتستمتع به، لكن لا تبالغ بهذا العطر. العطر معدل سعره اتذكر بحوالي اقل من $200، اخذته بين ال $180، اكثر من $180. تلاقيه بالاسواق بين ال 180 الى يوصل الى ال 220، تختلف من مكان لمكان، او انت اذا تشتري من الويب سايتات. يعني انا بوقتها اخذته بحوالي $180. العطر للامانه ممتع، اكو بيه تدرج، لكن مو كلش تلاحظه. يعني المانجو ضاربه من البدايه الى قاعده العطر. ممكن بقاعده العطر راح تحس بوجود شويه
هاني اللي هي العسل، وراح ممكن تحس كذلك بوجود العنبر. العنبر مو كلش مبين، اخشاب موجوده كمان، لكن اكو اكثر عنصرين انا اذا اقدر احس بيها بهذا العطر، اللي هي السويتنس من خلال العسل والمانجا. العطر شبابي نوعا ما، يعني ما افضل لطلاب الجامعات لانه العطر كلش ثقيل، ممكن انك تضايق. يعني انت من خلال اذا قاعد بمحاضره او اذا قاعد مع فد جروب، العطر اللي قد ما قوي ممكن انه يضايق اللي حواليك. او اذا تحب تستعمله ما عندي مشكله، تحب تستعمله بالجامعه او بهاي الاجواء استعمله، لكن لا تبالغ به. ممكن اتصور بس مر وحده هنا وبنبخه هنا وبخه هنا، كلش كافيه هذا العطر، لانه عطر كلش ثقيل وكلش نفاث. ثبات وفوحان العطر. عطور يونيك لكجري بصورة عامة احنا بدنا نتكلم على ثبات اذا على الجسم، ثباتك 8 ساعات واكثر، حتى بمعدل 6 الى 8 ساعات او اكثر حتى. تختلف طبعا من كل بشر الى طبيعة الجسم، طبيعة البشرة، لكن انا بدي اتكلم معدلك 8 ساعات. على الملابس بدون مبالغة ممكن حتى يطول وياك يومين. أنا عندي أكثر من عطر ومجربهم، من أرشهم على الملابس وأخليهم بالخزانة الملابس. إذا أسكر الخزانة وأرجع أفتحها لثاني يوم أقدر أشم من ريحة العطر، خصوصا كوتاي أو حتى أكدنيز، أقدر أشمها للريحة وبوضوح جدا. فالعطر ثباته وفوحانه أقدر أقول عليه ممتاز. لهذا أنا صار هذا كمان يعني فد سلاح ذو حدين. ممكن جدا أنك قد ما العطر قوي ونفاث ممكن أنه ما يعجبك. فأنصحك أنا أول شيء قبل ما تقتني هذا العطر أنك تجربه. على فكرة أكو فد شيء أخضر. ممكن هذا الخضار اللي جاي أنت شايف لما أنت في مكان في مزرعة بالضبط. يعني أنا ما أريد أوصل لك المرحلة أنه هذا العطر هو عطر عصير مانجا، لا مو عطر عصير مانجا، لا مو لهالدرجة. العطر أكو بيه فد نوتات خضراء، أنا دا أقدر أشتمها وبوضوح كمان. يعني بالضبط هاي البيئة اللي أنت في داخل مزرعة، ممكن المزرعة بها مانجا وممكن المزرعة بها بيرغامونت، بس الشيء الطاغي بها اللي هي المانجا. العطر جميل، يستحق التجربة، يستحق الاقتناء. هذه أذواق. أنا حسب رأيي لا بصراحة مو هذا العطر اللي جدا عجبني. أكو عطور هواية أفضل منها من قبل هذه الشركة، نعم أفضلها على هذا العطر، لكن العطر كثبات وفوحان أكثر من جميل أو أكثر من جيد جدا. إذا لقيت هذا العطر بسعر مناسب أخذه، لكن لا أنه تأخذه بأعلى سعر. حسب رأيي مو لهالدرجة هو مستاهل. هذا كل شيء بالنسبة لحلقة اليوم. أطلب من عندك أنه تكبس على اللايك وتشترك ولا تنسى تفعل الجرس.